مقاتلون أشداء، أقوياء البنية، تميزهم لحاؤهم الطويلة، ومميزون بأسلوب قتال شبيه بقتال حرب العصابات، يقيمون الصلاة على أرض المعركة، ويشتهرون برقصهم المعبر عن الشجاعة والعزة والفخر، كالذئاب، يتربصون بأعدائهم ويفتكون بهم ثم ينسحبون، كالأشباح، لن تجد لهم أثرا، فقط أشلاء ضحاياهم. ولكن من هؤلاء الذين تتناقل وسائل الإعلام صورهم وهم يقتحمون المقرات والمواقع الأوكرانية المحصنة بكل سهولة؟ ولماذا هم مختلفون عن بقية الجيش الروسي؟ يتساءل مراقبون. وتأتي الإجابة الصادمة: هؤلاء هم مقاتلو الشيشان بقيادة رمضان أحمد قاديروف فتى بوتين المدلل. ولكن عفوا، من أين أتى هؤلاء؟ ألم يكونوا بالأمس القريب أعداء موسكو اللدودين ونكلوا بجيشها في جبال ومدن الشيشان؟ فكيف تحول الشيشانيون من خنجر مسموم في خاصرة روسيا إلى جنود عتاة في جيشها؟ وما هي أسرار تغيير عقيدة ذئاب الشيشان المتوحشة من العداء لروسيا إلى الوفاء لها والقتال تحت راياتها؟ وهل أصبحت جبال القوقاز أخيرا صديقة روسيا بعد العداوة التاريخية؟ فالحروب بدأت بين الطرفين منذ عهد بطرس الأكبر في أوائل القرن الثامن عشر، عندما أراد ضم الشيشان إلى روسيا، لكن جيشه لاقى مقاومة شرسة وتكبد خسائر كبيرة، ولم يتمكن من السيطرة على البلاد إلا سنة 1870. ورغم الهزيمة، واصل الشيشانيون محاولاتهم للحصول على الاستقلال، لكن محاولاتهم لم تنجح حتى بعد سقوط الإمبراطورية الروسية، وتم ضمهم إلى الاتحاد السوفيتي، وفي سنة 1944 وبعد اتهام رسمي من موسكو للشيشانيين بالتعاون مع الجيش النازي، تم ترحيلهم قسرا مع عدد من شعوب القوقاز إلى سيبيريا، ولم يتمكنوا من العودة إلا بعد 15 عاما. الحرب الشيشانية الأولى. بعد تفكك الاتحاد السوفيتي في عهد الرئيس غورباتشوف، سعت الشيشان لنيل استقلالها وعدم الانخراط في أي كيان آخر، لكن روسيا رأت الأمر من زاوية مختلفة، واعتبرت الشيشان إقليما منشقا ومتمردا على السلطة الشرعية، وقررت التدخل. في البداية، اكتفى قادة الجيش الروسي بتسليح وتمويل الفصائل الموالية لهم، للقضاء على المجموعات الانفصالية بدون تدخل مباشر، لكن الأمر لم ينجح. وأعلن جوهر دودييف استقلال الشيشان سنة 1991 بعد انقلاب على الحكومة الشيوعية المحلية، وانتخب بعد ذلك رئيسا لجمهورية الشيشان وانغوشيا، وهذا ما أثار غضب روسيا، وأمر بوريس يلتسين الجيش الروسي بالتقدم نحو غروزني، وتقدم الجيش الروسي مدعوما بقصف جوي وصاروخي عنيف، وفي غضون أيام تحولت المدن الشيشانية وخاصة العاصمة إلى أطلال، وظن العالم أن الحرب انتهت، ولكن وفيما يشبه المعجزة خرج الشيشانيون من تحت الأنقاض وبدأوا بمهاجمة الجيش الروسي بكل شراسة وكبدوه خسائر كبيرة أربكت قياداته العليا. وتواصلت الهجمات الشيشانية حتى بعد تمكن المخابرات الروسية من تتبع الرئيس جوهر دودييف واغتياله ومن معه بقصف صاروخي، واشتدت أكثر بعد التحاق عدد كبير من المقاتلين من أفغانستان، ووجد الجيش الروسي نفسه مجبرا على خوض حرب عصابات طويلة الأمد استنزفته بشدة، وبلغت خسائره حوالي 5000 قتيل وأكثر من 10,000 جريح. واضطر الرئيس الروسي بوريس يلتسين للإعلان عن وقف إطلاق النار، ودعا الشيشانيين إلى طاولة المفاوضات، وفي مشهد اعتبر منذلا للرئيس الروسي، رفض رئيس الشيشان الأسبق سليم خان جلوس يلتسين على رأس الطاولة، وأصر أن يجلس كل منهما قبالة الآخر، وقال جملته الشهيرة: أما إن تجلس قبالتي أو لا مفاوضات، وكان لخان ما أراد، ووقع يلتسين على اتفاقية السلام. أصلان مسخادوف، المقاتل القوي والرئيس الضعيف. بعد انسحاب الجيش الروسي من الشيشان وانتخاب أصلان مسخادوف رئيسا للبلاد، تفاقمت أزمات الشيشان الاقتصادية بسبب فشل مسخادوف في جلب أي استثمارات أو مساعدات تخفف من مشاكل بلاده الخانقة، كما ظهرت بشكل واضح الاختلافات الأيديولوجية بين الفصائل الشيشانية والمقاتلين الأجانب.
وبسرعة تطور الخلاف إلى صراع واقتتال مسلح على السلطة. لم يتمكن ماسخادوف من حسم أي معركة فيه، وظهر للعالم وللداخل الشيشاني كرئيس ضعيف غير قادر على ضبط الفصائل المسلحة في بلاده، خاصة التي يقودها الشيشاني شامل باسييف والقائد العربي خطاب. وفي خطوة أدانها الجميع ووصفت بالمتهورة، بدأت بعض الفصائل بمهاجمة جمهورية داغستان المجاورة، وسيطرت على بعض القرى الحدودية. كما قامت مجموعة أخرى ببعض العمليات في العمق الروسي، أسفرت عن مقتل المئات من المدنيين الروس. سارع ماسخادوف لإدانتها، ونفى أن يكون لشيشان أي دور في هذه الهجمات، كما عرض القيام بعمليات تطهير لبلاده من أمراء الحرب الخارجين عن سلطته. فلاديمير بوتين والإصرار على الثأر. بعد التفجيرات، وعد فلاديمير بوتين رئيس وزراء روسيا الجديد بالثأر للمواطنين الروس الذين قضوا في العملية، وأكد أن هذا العمل لن يمر دون عقاب. وفعلا جهز جيشا من 30,000 جندي وأمرهم بالتقدم نحو الشيشان، ولم تفلح دعوات ماسخادوف للتفاوض في إيقاف الحملة العسكرية الروسية. الحرب الشيشانية الثانية. انتهج الجيش الروسي سياسة الأرض المحروقة، وبدأ هجومه بالقصف الجوي والمدفعي المكثف، كما ضرب حصارا خانقا على العاصمة غروزني، مما أجبر المقاتلين الشيشان على مواجهة القوات الروسية في حرب مفتوحة انتهت بهروب رئيس الجمهورية واستيلاء القوات الروسية على العاصمة. كما فرضت موسكو الحكم الشامل على البلاد وأنهت استقلالها. بحكم خبرته كضابط مخابرات، أدرك بوتين أنه من المستحيل أن يحكم الشيشان رئيس غير شيشاني، لذلك سعى إلى استمالة الشيخ الصوفي والقائد العسكري مفتي الشيشان أحمد قاديروف، ليكون رجل روسيا ليس في الشيشان فقط، بل في القوقاز كله، خاصة وأن قاديروف جاهر بمعارضته لمشروع قيام دولة إسلامية في داغستان والشيشان، وهو ما كانت الجماعات الإسلامية تخطط له. في سنة 2003 تم انتخاب أحمد قاديروف رئيسا للشيشان، ومنذ توليه مقاليد الحكم حاول تحجيم نفوذ المجموعات الإسلامية، واعتبرها الخطر الأكبر على الشيشان. وفي المقابل وصفته الفصائل بالخائن وبدمية الروس، وبالشخص الذي يجب قتله. وفعلا وفي سنة 2004 تم اغتياله على الهواء مباشرة يوم عيد النصر. كان بوتين يعلم أنه أمام فرصة تاريخية لإنهاء العداء الروسي الشيشاني، فالشعب الشيشاني يولي أهمية كبيرة للثأر للقتلى، وكذلك لا ينسى من سانده في أخذ ثأره. وبسرعة اتصل بنجله رمضان أحمد قاديروف الذي كان قائد أمن والده، وقال: إن الجيش روسيا وأنا شخصيا سندعمك حتى النهاية، أنت أطلب ونحن جاهزون. ولم يمض وقت طويل حتى تبنى شامل باسيف عملية قتل قاديروف الأب. ودون مقدمات انطلقت عمليات القصف والتصفية الجسدية لكل من تورط في عملية الاغتيال، وتم القضاء على الكثير من القيادات الميدانية والمتوسطة. كما شملت العمليات العسكرية أقرباء شامل باسيف، ولاحقت المخابرات الروسية مدعومة بجنود قاديروف كل من اشتبه بانتمائه للانفصاليين. وكانت تلك أول مرة تحارب فيها القوات الشيشانية جنبا إلى جنب مع الجيش الروسي. مهندس التحول الشيشاني رمضان أحمد قاديروف. بعد نهاية العمليات العسكرية المهمة وتصفية أو هروب أغلب عناصر المجموعات الانفصالية والإسلامية المسلحة، اجتمع بوتين مع قاديروف مرة أخرى، وأكد له دعمه اللامحدود، ودعاه إلى ترتيب عمليات المصالحة، وهي تقليد شيشاني لإنهاء قضايا الدم والثأر. وتمت المصالحة على 3 مبادئ واضحة. أولاً، البقاء ضمن روسيا، وعدم المطالبة بالاستقلال. ثانياً، عدم تطبيق القوانين الروسية التي تتعارض مع الدين الإسلامي على الأراضي الشيشانية. ثالثاً، إعادة الإعمار. برع رمضان في حل كل المشاكل العالقة، وقاد عمليات المصالحة بشكل ناجح جدا، وحقق المعادلة الصعبة، وهي ثقة موسكو ورضاء وولاء الشعب الشيشاني. في سنة 2009 وبعد بلوغه 30 سنة تم انتخاب رجل الشيشان القوي وحليف روسيا المخلص رمضان أحمد قاديروف رئيسا للشيشان. وكسالف عهده كان قاديروف يحكم بيدين: يد تبني وتعمر وتغدق الأموال على مؤيديه، ويد أخرى تقصف وتقتل ترعب وترهب.
فإن كنت منا فستنام قرير العين، ولن يصيبك مكروه لا أنت ولا عائلتك، وإن كنت من المعارضين فأنت مفقود لا محالة. مع دعم بوتين الكبير والمتواصل، تمكن قاديروف من إعادة بناء بلده، خاصة العاصمة غروزني التي حولها إلى مدينة حديثة، كما أنهى فوضى السلاح، الشيء الذي جعله يحظى باحترام وتقدير الأغلبية الساحقة من شعبه. أتقن رمضان أسلوب والده، فشيد المساجد وعين أئمة يأتمرون بأمره، وخطبة الجمعة لها أهمية كبرى، فلا تخرج للناس إلا بعد موافقته الشخصية، أو موافقة أحد أعوانه المقربين. وحرص على الظهور بمظهر الرئيس المتدين الذي لا يفوت صلاة الفجر هو وكل وزراء حكومته، ونظم مسابقات حفظ القرآن، وبنى مسجدا عملاقا في غروزني، ومسجدا فخما في فلسطين منطقة أبو غوش. وشيئا فشيئا تمكن من سحب البساط من تحت أقدام الأئمة الذين يطالبون بالانفصال، وبدا في بناء جيل جديد من الشيشانيين لا يكن العداء لروسيا، ومواليا لها ويرى في بوتين حليفا وصديقا. كما قدم رمضان نفسه للمجتمع الدولي بمظهر الرجل العصري والمتشبث بتقاليد بلده، فهو عاشق للمصارعة وأغلب أصدقائه من المشاهير، وفي نفس الوقت مستعد لمشاركة مواطنيه في رقصهم الشعبي. بعد انتهاء عمليات إعادة الإعمار، والسيطرة على أغلب أطياف المجتمع تقريبا، واستقطاب كل العائلات النافذة إما مصاهرة، أو ترغيبا، أو ترهيبا، خاصة من أتباع الطريقة الصوفية القادرية. بدأ قاديروف في تشكيل جيشه، وكانت نواته الأساسية عناصر من مجموعاته المسلحة، وأفراد من المجموعات الأخرى التي حصلت على العفو في عملية المصالحة، وجيلا جديدا من المقاتلين لا يعرف سوى قائده رمضان قاديروف. وبمساعدة خبراء من جهاز الأمن الفيدرالي الروسي، والقوات الخاصة الروسية، ومن قدماء المحاربين الشيشان، تمكن قاديروف من تدريب وهيكلة جيشه، فأصبح كل مقاتليه يتمتعون بالمهارات العسكرية الحديثة، والتنسيق الجيد والروح القتالية العالية.